التحصين حياة، مع تحيات البرنامج العام لإعلام المرأة والطفل واليونيسف منظمة الطفولة. أسعد الله أوقاتكم بكل خير مستمعين الكرام، مستمعي راديو رؤيا اف ام على التردد 90 ميجا هرتز. أهلا ومرحبا بكم في برنامج التحصين حياة، وشعارنا دوما الوقاية خير من العلاج. كالعادة سأكون معكم من التقديم أنا عبد الرحمن فهمي باضاوي، ومن التنفيذ أنا من المبدع دوما عبد الرحمن بالعلاء. وأيضا معنا ضيفة حلقة اليوم الدكتورة أمل باهرمز. طبعا بيكون موضوع حلقة اليوم عن مرض خطير جدا ومرض منتشر بشكل كبير، ألا وهو مرض السعال الديكي. إيش هو مرض السعال الديكي؟ وأيضا الأسباب المؤدية لانتشار هذا المرض، وأيضا طرق الانتقال والأعراض والعلامات الخاصة بالمرض، وأيضا المخاطر التي تهدد حياة الأطفال وصحتهم من هذا المرض، وآخر شيء الإجراء الطبي للحد من هذا المرض. كل هذا بنتعرفه بعد الفاصل مع الدكتورة أمل باهرمز. عزيزي الأب، عزيزتي الأم، السل الرئوي أو ما يعرف بالدرن أحد أمراض الطفولة القاتلة. يصيب الرئتين وله مضاعفات خطيرة تسبب تليف الرئتين والوفاة. تحصين أطفالكم بجرعة واحدة من لقاح السل بعد الولادة مباشرة يجنبهم خطر الإصابة. حملة التحصين حياة، مع تحيات البرنامج العام لإعلام المرأة والطفل واليونيسف منظمة الطفولة. مرض الدفتيريا أو ما يعرف بالخناق هو أحد أمراض الطفولة القاتلة، وهو مرض معدي يصيب الأنف والبلعوم والحنجرة، وله مضاعفات خطرة كالاختناق والتسمم الدموي، وقد يؤدي إلى الوفاة. ولوقاية أطفالكم عليكم إعطائهم جرعات اللقاح الخماسي من عمر 6 أسابيع. حملة التحصين حياة، مع تحيات البرنامج العام لإعلام المرأة والطفل واليونيسف منظمة الطفولة. جرعة واحدة من لقاح السل بعد الولادة مباشرة كفيلة بوقاية طفلك من مخاطر هذا المرض القاتل. فاحرصا على تحصينه في الموعد حفاظا على صحته وسلامته. حملة التحصين حياة، مع تحيات البرنامج العام لإعلام المرأة والطفل واليونيسف منظمة الطفولة. عدنا لكم مستمعينا الكرام، مستمعي راديو رؤيا اف ام على التردد 90 ميجا هرتز في برنامج التحصين حياة، ومع موضوع حلقة اليوم مرض السعال الديكي. للي حاب أيضا يشاركنا على رقم الاستوديو 309 209 309 209. موضوع حلقة اليوم اللي هو عن مرض السعال الديكي. طبعا بتقول انه اشارت نتائج دراسات دنماركية حديثة ان الاطفال ممن اصيبوا بالسعال الديكي في المراحل المبكرة من طفولتهم يبدو انهم معرضون للاصابة بالصرع في وقت لاحق من هذه المرحلة. يعني ممكن ان هذا المرض يصيب بالصرع. هذه النقطة بنجيلها وبنتناقش عنها في منتصف الحلقة. معنا ضيفة حلقة اليوم الدكتورة أمل باهرمز. أهلا وسهلا دكتورة. أهلا وسهلا بكم. الله يعطيك الصحة والعافية. طيب قبل نخوض في الاستطلاعات التي أعدها فريق العمل، نأتي لما هو مرض السعال الديكي. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا أشكركم على الاستضافة.
السعال الديكي هو مرض شديد العدوى يصيب الجهاز التنفسي، ويمكن يعني احنا الحين بنجيب التعريف انه كيف نميز بينه بالامراض الثانية اللي هي تصيب الجهاز التنفسي. هو جميل، مرض لأن في أمراض كثيرة نحن تناقشنا حولها أنها تصيب الجهاز التنفسي. نعم. هو جميل. مرض شديد العدوى يصيب الجهاز التنفسي، ويمكن التمييز بهذا المرض عند معظم الأشخاص بالسعال السطحي المتقطع، وهو هناك في نغمة في الصوت، وهو صوت زي الشهيق، يبدو زي صياح الديك. يعني هذا الشهيق يلين زي صياح الديك، يعني كذا له نغمة معينة. أيوه. هذا هو السعال الديكي. جميل. مرض اللي يميزه انه له نغمة خاصة يعني تخرج من الحلق. ايوه. ايضا هذا المرض قلنا يصيب الجهاز التنفسي، وفي امراض كثيرة برضو تصيب الجهاز التنفسي. هي كثير الأمراض اللي تصيب الجهاز التنفسي زي ما قلنا، الدفتيريا، بالضبط. السعال الديكي، المكورات، هذه كلها تصيب الجهاز التنفسي. جميل جدا. الان بنخوض فيه بما انه تعرفنا عن المرض، نرجع للاستطلاعات الميدانية اللي عدها فريق العمل، نستمع لها وبعد ذلك نعلق عليها. نقول إنه السعال الديكي هو مرض خطير تسببه بكتيريا، ويتميز إنه في هناك تكون زي الكحة، كحة شديدة جدا، وفي نهاية الكحة تكون في هناك صوت يخرج يشبه صوت الديك. ممكن يعني ينتقل عن طريق الرذاذ. أيضا ممكن احنا نلقيه منه عن طريق تطعيم الأطفال. السعال الديكي هو عبارة عن مرض معدي حاد تسببه نوع من أنواع البكتيريا، ويتميز بسعال شديد حاد ومتتابع ينتهي بشهيق ويعقبه صوت يشبه صوت الديك. طريقة الانتقال عن طريق الرذاذ والتماس المباشر مع إفراز الأنف والحلق للمصابين. الأعراض والعلامات: في الأسبوع الأول يصاب الطفل ببرد وسعال ونزول من الأنف. في الأسبوع الثاني يزداد السعال وتنتفخ عيني المصاب، ويصبح تنفسه عبارة عن شهقة عالية الصوت مع احتمال تجيؤه بعد الشهقة، ويتكرر ذلك ليلا ونهارا. أبرز المخاطر: مرض سعال الديكي يسبب الوفاة. بالنسبة للحد من الإصابة بهذا المرض عن طريق الوقاية بالتطعيم باللقاح الخماسي 3 جرعات ابتداء من عمر شهر ونصف. طبعا السعال الديكي أو ما يسمونه بالشهاق هو مرض معدي تسببه بكتيريا، هو من أمراض الجهاز التنفسي، يصيب الأطفال غالبا. يسمى بالشهاق أو السعال الديكي لأنه عبارة عن، أو أعراضه الأساسية عبارة عن سعال متتالي ينتهي نهايته بصوت أو بشهقة طويلة تشبه صوت الديك، وينتهي في الغالب بطراش. طبعا هذا من الأمراض، من أمراض الطفولة التي ممكن الوقاية منها بالتطعيمات التي تؤخذ أو تبدأ من عمر شهر ونص. طبعا له الكثير من المضاعفات التي قد تنتهي أو تؤدي في الغالب حتى إلى الوفاة إن لم يعالج بالطريقة المناسبة. لو بنتحدث عن مرض السعال الديكي اللي هو انتشر في الفترة الأخيرة، أول شيء هذا المرض تسببه نوع من البكتيريا. طبعا هذا المرض يصيب الأطفال، ولما يصيب الأطفال يسبب لهم نوع من السعال شديد، وينتهي في نوع من الشهيق. الطفل يشهق شهقة، ونهاية هذا الشهيق يصدر الطفل صوت يشبه صوت الديك. من هذا سموه السعال الديكي. ممكن هذا ينتقل عن طريق يعني مخالطة الناس للمصابين. الوقاية منه تكون عن طريق أخذ الجرعات المناسبة اللي هو للأطفال والتلقيح باللقاحات الخاصة بهذا المرض. السعال الديكي هو مرض معدي حاد تسببه بكتيريا، يتميز بسعال شديد حاد متتابع ينتهي بشهيق ويعقبه صوت يشبه صوت الديك. طريقة الانتقال عبر الرذاذ والتماس المباشر مع أفراد الأنف والحلق المصابين. بالنسبة للأعراض والعلامات: في الأسبوع الأول يصاب الطفل ببرد وسعال ونزول من الأنف. الأسبوع الثاني يزداد السعال حدة وتنتفخ عيني المصاب ويصبح
تنفسه عبارة عن شهقة عالية الصوت مع احتمال بتقويه بعد الشهقة، ويتكرر ذلك ليلا ونهارا. أبرز المخاطر الوفاة. الإجراء الطبي للحد من الإصابة هو الوقاية بالتطعيم باللقاح الخماسي 3 جرعات ابتداء من عمر 1.5 شهر. عدنا لكم مستمعين الكرام مستمعي راديو رؤيا اف ام على التردد 90 ميجا هرتز. شكرا يا عبد الرحمن، الله يعطيك الصحة والعافية. عدنا لكم مستمعين الكرام مستمعي راديو رؤيا اف ام على التردد 90 ميجا هرتز. في حلقة عن السعال الديكي من برنامج التحصين حياة. طبعا نحن تكلمنا أول شيء عن المرض نفسه، وتعرفنا عن المرض، وسمعنا قبل قليل الاستطلاعات. كيف رأيك دكتورة حول الاستطلاعات اللي سمعناها؟ الاستطلاعات ما شاء الله عليها كانت استطلاعات جميلة جدا، وزي ما دائما نقول إن ما شاء الله يعني كلهم اللي نعطيهم اللي استمعنا من الاستطلاعات مركزة، يعني موضوع يكون مركز والكلام ما شاء الله مختصر. فهذا يعني يدل زي ما نقول نحن إنه على ثقافة المجتمع. فنحن في نسبة وعي يعني. أيوة الحمد لله الآن في كثير نسبة وعي، يعني في ناس كثير توعيهم بالأمراض. الآن معانا حملة هي حملة الدفتريا. هذه الحملة في كثير يعني ناس متوعيين لها، وناس كثير يعني إحصائيات كثير طلعت، يعني في اليوم نطعم قريب 300 في اليوم الواحد 300 طفل. وهذا جدا ما شاء الله على أن الناس عندهم وعي وعندهم مستوى فهم إنه هذا المرض منتشر، وإنه في أمراض موجودة في حضرموت. نحن محبين لحضرموت، نحن ما نبغى أطفالنا إنهم يعيشون إصابة. يعني الآن في أمراض موجودة والآن وقاية منها تطعيم، فالحمد لله والناس فاهمين إيش هذه الأمراض بالضبط. جميل جدا. طيب نأتي الآن لموضوع طبعا تعرفنا بالبداية قبل نخوض الاستطلاعات عن المرض، وذكرتي إنه مرض معدي طبعا حاد. يتميز أيضا هذا المرض بسعال شديد حاد متتابع، يعني ينتهي بشهيق ويعقبه صوت يشبه صوت الديك، بالتالي سمي السعال الديكي. طبعا هذا تسببه بكتيريا. نأتي الآن في نقطة حول البكتيريا. يعني الآن بنلاحظ نحن أنه ذكرنا عن الدفتيريا وعن أمور أخرى وأمراض أخرى، لاحظنا أنه في بكتيريا تسببها. أيوة نعم، هذه بكتيريا حق السعال الديكي. هل هي مثلا نفس البكتيريا اللي تصيب أو إنها بكتيريا أخرى؟ لا كل هذه البكتيريا اسمها البولديتيلا. البولديتيلا هذه تختلف كل مرض معين له بكتيريا معينة. احنا ملايين البكتيريا موجودة هي في جسم الإنسان وفي الهواء الطلق. جميل جدا. طبعا الآن نأتي لطرق الانتقال لهذا المرض. عبر إيش يعني ينتقل هذا المرض؟ ينتقل عبر الذال، لأنه تصيب الجهاز التنفسي بيكون ينتقل عبر الذال. وكمان لما تكون مثلا صدفة إنه شخص مصاب ماذا عن شخص سليم كمان ينتقل له بالعطس. يعني نقدر نقول اللي هو حتى يعني هو التماس المباشر. أيوة نفسه، يعني زي ما احنا نقول انه عبر الذال، يعني بيكون عبر الذال يعني من سعال الشخص عند شخص او منه بالكحة، هذا ينتقل يعني مباشرة ينتقل هذا المرض. جميل جدا. يعني برضو نسبة خطورة هذا المرض بالأمراض الأخرى اللي ذكرناها، هل يعد يعني خطير لدرجة أعلى أو إنه لا ما يعد ذاك الخطورة؟ لا، المرض السعال الديكي كان هو من أمراض الطفولة القاتلة، لكن الآن مع وجود التطعيمات صرنا الحمد لله في نسيطر على هذا المرض. التطعيمات اللي نحن نعطيها الأطفال عشان الناس نوعيهم في اللقاح اسمه الخماس، اللي الأم لو كانت تركز نحن نعطيها في الرجل اليمين، اللي أحيانا تكون الرجل اليمين شوية يعني تكون حتى ما يقدر يحركها، لأن توجد هناك 5 من هذه الأمراض تكون موجودة في لقاح واحد. زمان كل مرض نعطيه إبرة واحدة كل مرض، فكان يعني قطة الضرب يعني كمان أهالي يخافون ومتعبة للطفل. فالآن جمعت هذه ال5 الأمراض في لقاح واحد، هي الدفتريا والهيباتيتس أو السعال الديكي والتهاب السحايا
والكزاز الوليدي والهباتيتس والالتهاب الكبد الوبائي. هذه 5 كلها جمعت في لقاح واحد، ونعطي لقاح واحد لحاله حق المكورات اللي يكون في اليسار. جميل جدا. يعني هذه 5 لقاحات كلها يتم هي تكون أيوة مضاعفة أو ميتة، تكون في لقاح واحد. يعني نعطيه الطفل يعني 3 مرات، يعني 3 مرات بس ياخذها في حياته كلها. شهر ونص، شهرين ونص، 3 أشهر ونص. يعني يكون شهر ونص، شهرين ونص و3 أشهر ونص. الآن زي ما اكتشفنا إنه في مثلا الآن عندنا الدفتري، هذا الدفتري هو مرض انتشر في حضرموت، فقاموا عملنا تنشيط لهذا المرض في الجسم. يعني أيوة. الطفل لما ياخذها تتنشط هذا اللقاح في الجسم، يصير عنده مناعة لما يجي الله يحفظ هذا المرض. أتمنى يعني للجميع الصحة والعافية، فيكون خاص الطفل محصن عنده تحصين كامل من هذا المرض. فالأطفال اللي تجي لهم هذه الأمراض كلهم يكونوا مش محصنين أو جرعاتهم ناقصة. يعني زين نعيد ونقول مرة أخرى إن الوقاية دائما خير من العلاج. طالما أنت وقيت طفلك، طالما أنت حافظت على صحة طفلك بأنك تحصنت هذا الطفل، أعطيته الجرعات، جرعات اللقاح كاملة، اللقاح الخماسي وغيرها، فأنت هنا تقل نسبة الإصابة، إصابة طفلك بهذه الأمراض. طبعا دكتورة، بعد ما عرفنا انه طريقة انتقاله طبعا عبر الرذاذ زي ما ذكرتي، وانه بسبب انه مع افرازات، يعني سواء تكون من الحلق، من حلق المصاب او حتى من انف المصاب. أيوة نعم. طيب الاعراض الان، هو انتقل لهذا الشخص المرض، كيف بنعرف انه الشخص هذا مصاب بهذا المرض؟ طيب أول عرض بنعرف نحن زي ما قلنا هو في شهاق ينزل أو صوت مميز، يعني زي هو السعال الديكي، الشهاق هذا صوته زي الديك يعني الصوت. أيوة. هذا أول حاجة. الأعراض حقها يكون احتقان في الأنف، عيون حمراء، يكون أيوة. في سعال، وفي احتقان في الأنف، أنف مرشحة. هذه أكثر اللي تكون يعني المميزة فيها. أحيانا يكون في قي لما تصير مستمر، يعني هذا المرض زاد عنه فيه، أحيانا تكون تؤدي إلى احمرار أو زرقاق في الوجه، لأنه عارف الأكسجين ينقص. دائما نعم فعلا. أيوة لما ينقص الاكسجين تبدا الجسم أيوة يزرق. يزرق أو يحمر. لكن اللي دائما نشوفه لما يجينا الطفل في المستشفى بنفس الصوت، يعني لو أنت تشوفه الشهاق هذا على طول تعرف إنه هذا إيش يكون عنده السعال الديكي. أول ما يجيلك تحس إنه زي الزكام عادي، زكمة عادية. أيوة. لكن بهذا الصوت اللي يميزه إنه يكون عنده السعال الديكي. يعني تحس انه كانه يصاب هذا الطفل ببرد كذا، او برده كمان برده. أيوة يعني هو تحس إنه زكام، يعني حتى أيوة. تحس إنه شوية أنف يعني نزل زي سيلان مش احنا نقول بردة أو إنه الطفل عنده زكام بالضبط. لكن تستمر إلى 5 أيام 6 أيام، هذه موجودة هذه الأعراض. بعدين تبدأ إنه تحس الصوت يتغير. احنا الطفل أو الأم تسمع صوتها طبيعي ابني، بس لما يجي هذا تحس إنه في صوت مميز، إنه أيوة. زي الشهاق هذا والصوت الديكي يعني. فننتبه بعدين إنه الإجراءات الطبية له. جميل جدا. طيب أعلى، هل يوصل هذا المرض لأعلى مراحل؟ يعني ممكن إلى أي مدى مثلا يوصل هذا المرض إذا تم تركه يعني وتم التغاضي عن هذا الشيء؟ بعضهم يقول لك ولدي مسكين، يعني هو اللي فيه شيء بسيط وحاجة بسيطة ولا ذل صدره ولا شيء كذا مارود على قولنا. أيوة يعني احنا شوف نقول مثلا في له مضاعفات، ممكن يكون في وفاة الله. أو في ممكن تحس له تمزق في الأوعية الدموية، يعني أحيانا يكون في تلف في الدماغ يحصل. وممكن برضو حتى يعني قد انه يتطرق انه يصيب بالصرع، زي ما ذكرت انه في دراسة اللي تقول احدى الدراسات انه برضو هذا المرض قد يؤدي في حالة من الحالات الى الصرع. يعني هو أحيانا يكون يحصل في التلف في الدماغ. كمان يحصل مشاكل في الرئة إذا تم وتغاضيها. ايش التوقعات، يعني ايش الاسباب اللي هي ممكن انها تخلي هذا الشيء يجي للمرحلة هذه؟ يعني مثلا تطور هذا المرض انه ما حصل علاج له. حق الصرع هذا لانه شوف هذا الطفل لما يكون يسعل كثير يفقد السيطرة، حتى انه ما ياكل وما يقدر يشرب، يعني تكون سعال شديد يفقد السيطرة عليه. فممكن مع السعال زي التشنجات او الصرع، يعني انت لو تلاحظ انه واحد يسعل تحس انه خلاص فجأة يعلق كذا. أيوة يتشنج يعني. ما تقدر حتى تمسكه. وكمان يحسون انكمته وزغراق زي ما قلنا، احمرار في الوجه والشفتين، يعني خلاص الاكسجين هو نقص عنده. جميل جدا. أعزائي المستمعين، ما زلنا في مواصلة حلقة اليوم من موضوع التحصين حياة
في حلقة عن مرض السعال الديكي. فاصل قصير ونعود لكم. عزيزي الأب، عزيزتي الأم، تحصين أطفالكم باللقاح الخماسي بالمرفق الصحي بكامل الجرعات الثلاث من اللقاح ابتداء من عمر شهر ونصف، يقيهم خطر الإصابة بمرض السعال الديكي الشاهوق. فاحرصا على القيام بذلك حفاظا على صحتهم وحياتهم. حملة التحصين حياة، مع تحيات البرنامج العام لإعلام المرأة والطفل واليونيسف منظمة الطفولة. مرض الدفتيريا أو ما يعرف بالخناق هو أحد أمراض الطفولة القاتلة، وهو مرض معدي يصيب الأنف والبلعوم والحنجرة، وله مضاعفات خطرة كالاختناق والتسمم الدموي، وقد يؤدي إلى الوفاة. ولوقاية أطفالكم عليكم إعطائهم جرعات اللقاح الخماسي من عمر 6 أسابيع. حملة التحصين حياة، مع تحيات البرنامج العام لإعلام المرأة والطفل واليونيسف منظمة الطفولة. عزيزي الأب، عزيزتي الأم، السعال الديكي الشاهوق أحد أمراض الطفولة القاتلة، وهو مرض معدي ويتميز بسعال حاد شديد ومتتابع ينتهي بشهيق كصوت الديك، وقد يؤدي إلى الوفاة. لوقاية أطفالكم من مخاطره عليكما تطعيمهم باللقاح الخماسي ب3 جرعات في المرفق الصحي ابتداء من عمر شهر ونصف. حملة التحصين حياة، مع تحيات البرنامج العام لإعلام المرأة والطفل واليونيسف منظمة الطفولة. عزيزي، عدنا لكم مستمعين الكرام، مستمعي راديو رؤيا اف ام على التردد 90 ميجا هرتز في برنامج التحصين حياة. وعن موضوع حلقة اليوم مرض السعال الديكي. معنا أيضا ضيفة حلقة اليوم الدكتورة أمل بهرمز. تكلمنا طبعا نحن قبل الفاصل عن نقاط كثيرة، من ضمنها عرفنا عن هذا المرض اللي هو أنه مرض معدي حاد تسببه طبعا بكتيريا، ويتميز طبعا هذا المرض بسعال شديد. هذا السعال يكون شديد وحاد أيضا متتابع، ويعني طبعا يكون متتابع يعني كحة وراء كحة، سعال سعال سعال، أيضا ينتهي بشهيق ويعقبه بعد ذلك صوت يشبه صوت الديك له، يعني أثناء الشهيق يعني يصير هناك صوت مميز لهذا الشيء. أيضا ذكرنا أنه طريقة الانتقال هو عبر الرذاذ والتماس المباشر، يعني طبعا مع إفراز الأنف والحلق للمصابين، لما يفرز الشخص أثناء التحدث مع شخص آخر أو عبر إفراز أنفي حتى ممكن أنه يصاب الشخص بهذا المرض. أيضا ذكرنا الأعراض والعلامات لهذا المرض، أنه يصاب الطفل ببرد يعني وسعال ونزول من الأنف، طبعا هذا بداية الشيء يأتي. أيضا طبعا مع يزداد طبعا السعال لحدة وتنتفخ، يعني طبعا تتورم اللي هي عيني المصاب، ويصبح يعني تنفسه عبارة عن شهقة عالية الصوت، مع احتمال تقيؤه زي ما ذكرت الدكتور انه في قي ربما ينزل بعد الشهقة، ويتكرر ذلك ليلا ونهارا. دكتورة، أبرز الآن اللي هي المخاطر زي ما ذكرتي إنها الوفاة،
طيب ايش نحن يعني اي اجراء طبي للحد من هذا للاصابه من هذا المرض؟ يعني نحن الان عرفنا كل شيء وعرفنا خطورات هذا المرض، فالان بغينا بنوقي انفسنا واولادنا، ايش هو الحل؟ هو الحل هو التطعيم. التطعيم. التطعيم هذا لازم ان الطفل ياخذها كاملة، زي ما ونقول دائما انه ياخذها عمره يكون طفل شهر ونص او 45. اللقاح الثاني ياخذها عمره شهرين ونص، واللقاح الثالث ياخذ عمره 3 أشهر ونص. هنا عندنا نحن نتكلم عن الحضرموت. عن حضرموت. في بعض الدول كمان لما يكون طفل عمره مثلا 6 أشهر يعطونه لقاح، في بعضهم من 15 18 شهر يعطونه كمان لقاح، ومن 4 سنين ل6 سنين يعطونهم لقاح. هذه في بعض الدول يكون ايش منتشر بشدة هذا المرض، يعني يحاول بين فترة وفترة يعطونه. أيوه. طيب للي الآن ما حصنوا أولادهم، يعني متى آخر مرحلة اللي ممكن إنه طفلك الآن يحص اللقاح؟ بعدها القطار نقدر نقول شبه فات يعني. ايوه. نحن نعطي، شوف، كل ما تبكر الطفل باخذ اللقاح كل ما كان افضل. لكن في بعض الناس مثلا يكون عندهم ظروف، او كان في البدايه مش مستوعبين به، او انه مثلا كانوا رافضينه والان انهم عرفوا توعوا اهميه. حول الجانب هذا. ايوه. اللي يكون خلاص الى سنه، بعد سنه خلاص يفقد انه الطفل يستفاد من هذا المرض. بعد سنة خلاص. اللقاح. ايوه بعد سنه خلاص ما عاد نقدر نعطيه اي لقاح. طيب هذا الآن للي هو طبعا تحصن نقدر نقول، واللي يعني معه أمل لحد سنة. طيب في ناس ربما تستمع لنا عبر المايك الآن وخايفة لأنها نست أو تغافلت أو تساهلت في الأمر مع أولادها وأطفالها وما حصنتهم. إيش هو الحل في هذه اللحظة؟ يبقى معاه إنه في مرحلة إذا أصيب ولدي بهذا المرض، إيش هو الإجراء الطبي اللي ممكن يعني أنقذ ولدي به؟ نقول انه يعني الحمد لله ان شاء الله ابنك ما يصيب بهذا الشيء بإذن الله. لكن ان شاء الله لو في مثلا بعد فتره يسوون مثلا حملات او شيء. يعني الحين عندنا الدفتريا. أيوة. الدفتريا هذا اللي يعطي الاطفال من ضمن حقه فيه لقاح اللي هو لقاح السعال الديكي. ايوه يعني هذا الدفتريا من 45 يوم الى 15 سنه، بس نحن مركزين بالدفتريا لانها منتقله. 45 يوم الى 15 سنه. إلى 15 سنة، يعني ممكن إنه يلحق اللي فات. أيوة. ابنه بعد سنة عاد في أمل يعني. ايه باذن الله. بإذن الله إن شاء الله. طبعا شخص الآن أصيب بهذا المرض، يعني إيش هي الإجراءات اللي نتخذها في حالة الإصابة بهذا المرض؟ الإجراءات أول حاجة نعزل المريض. جميل. المريض يعني نبدأ الآن هذا المريض نحاول أيوة نعزله عن الناس، لأن عزل. المسألة أيوة. فيها انتقال عدوى، يعني مش إنه. أيوة حتى بنكون أول حاجة حتى 5 أيام نعزلهم. أيوة. تحصيل الأطفال. يعني الآن هو معزول، كمان نروح نحص إن الأطفال اللي عنده في البيت. تو نروح يلا يا عيال كلكم الآن أنتم اللي مش مصابين نروح نشيلكم. تحصينهم. أيوة يكون أهم شيء إنه زي ما قلنا أقل من سنة. أقل من سنة. كمان إنه أي حاجة الأدوات الخاصة حق المريض تكون عزلها تماما، هو الوحيد اللي يستخدمها. طبعا لازم الإجراء أول حاجة إنه يكون يروح للدكتور ياخذ له العلاجات الكاملة، لازم ياخذها حسب الدكتور اللي هو يقول له. جميل. يعني أولا يعزل المريض طبعا مع الحفاظ على العامل النفسي في المريض بلا شك ولا ريب. الشيء الآخر أنه أي يعني أدوات أو أشياء يتم استخدامها من قبل هذا المريض يحاولون يعني أنهم يعزلونها على جنب، ما أيوة. تبقى مخلوطة مع خاصة المناديل وذا ممنوع يعني. خاصة منديل خلاص يعني يأخذ الغرض منه ويرميه على طول، لأن المسألة فيها عدوى وانتقال عدوى. أيوة حتى ما في عدوى، يعني حتى الحين أنا مثلا مزكمة خلاص ما عاد يجي مثلا أخوي ولا صح. يستخدم خلاص تكون. أو المنشفة أو الأمور هذه. أيوة هذا كله خاص يكون خاص بالمريض، لأنه كل واحد فرازات تختلف عن الفرازات الثانية. أكيد. عزل المريض زي ما قلنا، ويكون يأخذ الأدوية حقه المضادات الحيوية وما إلى ذلك. طبعا شيء مهم جدا ونذكر به المستمعين انه في اي اجراء طبي لابد الولوج الى دكتور. أكيد. يعني مو تروح تصنف انت الان تسمع نحن نقول اجراءات طبي وجلس عند السماعه وتقرب اذنك ايوه ايش بسوي
وتروح تقول عزل المريض والمدري ايش والادوات، وتروح تتصرف من راسك وتعزل اخوك ولا حد، ولا تقربونه. والله انا سمعت في الاذاعه انهم يقولون كذا، ممنوع حد يقرب الا على عنده، خلوه، قفلت عليه وما وته جوع يعني. ايوه. فالمساله تو على طول اول اجراء طبي اللي هو الولوج الى الدكتور. اكيد. كمان انه ايش نسوي، انه احنا مراقبة هذا الشخص. من اي ناحيه يعني؟ كيف مراقبته مثلا؟ يعني مراقبته، يعني هل انه في تطور في حالته، في مثلا انتكاسة، يعني يكون مراقبين، مش احنا عازلين زي ما قلت ونترك. ايوه خلاص، يعني لا عزلوه بالغرفه ولا حد يكلمه ولا حد ايش ده مريض. طيب على كذا بيموت يعني، ما عاد عالجته. ايوه صح كلامك. وكمان نحن اهل البيت كلهم نكون ملاحظينهم انه ما يقربون له، لانه زي ما قلنا انه هي عدوى. هذه اكثر الاجراءات اللي نحن نكون ايش بها. نحن جميل اكثر شيء جدا. في المستشفى نكون عازلين، لان اكثر الحالات تكون في ترقيد، يكون هم عزل يعني. طيب نجي الآن لنقطة أخرى اللي هي كيف مساعدة المصاب يعني. يعني انه احنا كيف نساعده في كمستشفى ولا كالبيت يعني. نقدر نقول الاثنين كدور الاثنين مثلا مع بعض. يعني في المستشفى يكون أول حاجة نعطيه الأدوية بوقتها، يكون كل شيء مجهز عند لأنه أحيانا ينكمت فيكون أكسجين مجهز له يعني. المغذيات تكون موجودة، الأدوية تكون موجودة، يعني من هنا كنا نتكاتف ككادر صحي ونقوم بمهمة المصاب هذا. لما يكون في المستشفى، لما يكون في البيت أقصد إنه خلاص يعني حالته نشوفها نحن إنها تحسنت، وإنه خلاص يقدر إنه يجلس في البيت، فنحن زي ما قلنا نكون لحاله منعزل. فالأم أو الأب هو اللي يكون بس يعني دائما هي تكون ملتصقة بالطفل، فنحن نعطيها الإرشادات إنها ما تكون ملتصقة جدا في مثلا إنها تلبس كمامة عنده، تكون له مثلا أول ما يسأل تحط له المنديل يعني. المنديل أيوة. المناديل، وكمان زي ما قلت الندوات خاصة حقه يستخدمها. هي تكون فترة بس إن شاء الله زي ما نقول أسبوع وكذا يعني. وإن شاء الله يكون يعني صحة العافية. الآن مع التطعيمات يعني ما في كثير يعني وفيات. جميل. طيب نأتي لنقطة أخرى ربما نحن ذكرنا يعني عن إنه سعال وسعال، وربما قد يكون المصطلح غائب نوعا ما عن المستمعين حول إيش هو مثلا كسعال. يعني نحن عندما نقول السعال الديكي، إيش بالضبط هو السعال كمرجع يعني كنقطة ممكن نرجع لها بحيث إنه نوضحها للمستمعين. أنا بتكلم السعال بشكل عام هو أيوة. هو اندفاع مفاجئ وقوي للهواء من الرئتين، يعني فجأة نحس إنه في اندفاع مفاجئ وقوي، يعني هواء فجأة تنزل من الرئتين ويبدأ أيوة. إنه كح الكحة. هذا أيوة. هو. لكن هذا بشكل عام هذا كله يعني. أيوة هذا كله أيوة. كحة بشكل عام. لما جينا إحنا نقول إنه مثلا السعال الديكي أو كحة السعال الديكي هو نفس اللي قلنا إنه تكون فيه زي الصوت، يعني هو كحة مع صوت اللي يشبه الديك، بالتالي أيوة. نقدر نقول كحة زي ما صوت الديك. أيوة. هذا هو تفسير اللي هو السعال الديكي. نأتي لنقطة أخرى اللي هي يعني في ظل كحضرموت يعني كمكتب صحة، هل مثلا هناك واجهتكم مثلا عدة حالات يعني بين فترة وأخرى، أو كيف كانت هذه الحالات؟ هل في ازدياد أم أنها بدأت يعني السهم في تناقص؟ السعال الديكي بعضهم يجلس معاهم مثلا أشهر، يعني بعض الأطفال تجلس معاه، يعني هو إنه تعالج وكل شيء، بس إنه بعد فترة تجي له الكحة. هذا نشوفه واصل يعني ينتكس كذا وتجيبه الأهل للمستشفى. يعني في نفس المرض السعال الديكي. أيوة يعني هو الطفل في حالات عندنا في مثلا تطلع لك لابن سينا أو بلغت عليه إنه في تم معالجتها. أيوة. والحمد لله. جميل. بس بعد فترة تحس الطفل يكح بشدة، تقول لهم يعني هل عنده مشكلة؟ تقول لك أي هو مصاب بالسعال الديكي، فيتمي الصوت. أيوة. يعني في حالات. طيب زي هذول يعني الآن الحالات، هل هو إيش السبب بالضبط؟ يعني ممكن إنه طعم وجات له نفس الحالة، أو إنه هو أساسا قد أغلبية وأغلب الإحصائيات إنه عدم التطعيم هم أكثر ناس اللي يجون. ايوه هم اكثر الناس اللي تجي امراض اللي هم مش مطعمين. هذا زي ما تكلمنا مثلا عن الدفتريه اللي احنا اللي دحين أيوة في حمله اللي يعني حالات من حضرموت اكتشفت كم حالات لما راحوا سووا الاجراءات، يعني هو دائما يكون فيه مثلا في هناك ترقب انه هذا اصلا ما طعموا صح. وزي مثلا سعال الديكي كمان هذا الشخص او الطفل ما تم تلقيحه او انه اخذ اللقاحات بس مش بشكل تام، يعني مثلا واحده معه وما كمل الباقيه. هنا اللي تكون المشكله. جميل جدا. يعني خلاصة القول نقدر نقول إنه أهم نقطة هي التحصين.
لأن التحصين حياة. ليش؟ بتوقي نفسك وأسرتك وكل المجتمع اللي انت فيه إذا حصن بيكون سليم من أي مرض ممكن هو إذا أخذ لقاح هذا المرض. طبعا يعني هل هناك مثلا في عملية ازدياد أم إنه مثلا في تناقص يعني في من ناحية إحصائيات المصابين لهذا المرض؟ لا الحمد لله في كثير يعني الآن أمراض الطفولة القاتلة في الحمد لله زي ما نقول قل يعني. أيوة. نوعا ما في ازدياد، لأنه توجد في ناس وعي في عندهم، في ناس يلقحون أطفالهم أول بأول. فالحمد لله يعني مش إنه يعني زي ما يقول إحصائيات هائلة جدا، لا الحمد لله. أعزائي المستمعين، ما زلنا في مواصلة حديثنا حول موضوع مرض السعال الديكي من برنامج التحصين حياة. فاصل ونعود لكم. عزيزي الأب، عزيزتي الأم، تحصين أطفالكم باللقاح الخماسي بالمرفق الصحي بكامل الجرعات الثلاث من اللقاح ابتداء من عمر شهر ونصف، يقيهم خطر الإصابة بمرض السعال الديكي الشاهوق. فاحرصا على القيام بذلك حفاظا على صحتهم وحياتهم. حملة التحصين حياة، مع تحيات البرنامج العام لإعلام المرأة والطفل واليونيسف منظمة الطفولة. مرض الدفتيريا أو ما يعرف بالخناق هو أحد أمراض الطفولة القاتلة، وهو مرض معدي يصيب الأنف والبلعوم والحنجرة، وله مضاعفات خطرة كالاختناق والتسمم الدموي، وقد يؤدي إلى الوفاة. ولوقاية أطفالكم عليكم إعطائهم جرعات اللقاح الخماسي من عمر 6 أسابيع. حملة التحصين حياة، مع تحيات البرنامج العام لإعلام المرأة والطفل واليونيسف منظمة الطفولة. عزيزي الأب، عزيزتي الأم، السعال الديكي الشاهوق أحد أمراض الطفولة القاتلة، وهو مرض معدي ويتميز بسعال حاد شديد ومتتابع ينتهي بشهيق كصوت الديك، وقد يؤدي إلى الوفاة. لوقاية أطفالكم من مخاطره عليكما تطعيمهم باللقاح الخماسي ب3 جرعات في المرفق الصحي ابتداء من عمر شهر ونصف. حملة التحصين حياة، مع تحيات البرنامج العام لإعلام المرأة والطفل واليونيسف منظمة الطفولة. عزيزي الأب، عزيزتي الأم، السل الرئوي أو ما يعرف بالدرن أحد أمراض الطفولة القاتلة، يصيب الرئتين وله مضاعفات خطرة تسبب تليف الرئتين والوفاة. تحصين أطفالكم بجرعة واحدة من لقاح السل بعد الولادة مباشرة يجنبهم خطر الإصابة. حملة التحصين حياة، مع تحيات البرنامج العام لإعلام المرأة والطفل واليونيسف منظمة الطفولة. عودنا لكم مستمعين الكرام، مستمعي راديو رؤية اف ام على التردد 90 ميجاهرتز في برنامج التحصين حياة وحول موضوع مرض السعال الديكي، ومع ضيفة حلقة اليوم الدكتورة أمل بهرمز. طبعا تكلمنا نحن في قبل الفواصل نقدر نقول والفاصل
عن أشياء كثيرة جدا. للي ما استمع لها بنعيدها ونقول مرة أخرى، اللي هو عرفنا إيش هو مرض السعال الديكي، وإنه هو مرض معدن طبعا حاد تسببه بكتيريا، يتميز طبعا بسعال شديد حاد متتابع، ينتهي بشهيق وأيضا يعقبه يعني بعد هذا الشهيق اللي هو صوت يشبه صوت الديك. أيضا ذكرنا اللي هو طريقة الانتقال طبعا لهذا المرض، واللي هي إنه الرذاذ طبعا والالتماس المباشر مع أفراز الأنف والحلق للمصابين. يعني أي شخص تقابله تكلمه وجه لوجه هو مصاب وانت سليم، فانت بتصاب بهذا المرض ليه؟ من خلال الرذاذ، سواء كان او انك استخدمت منشفاته او امور اخرى يعني كان السبب فيها افراز سواء كان من الفم او من الانف. ايضا ذكرنا اللي هي الاعراض والعلامات لهذا المرض، انه كيف الان هو انتقل له المرض، طيب كيف انا بعرف هذا الشخص انه مصاب او مش مصاب؟ نقول لك في الأسبوع الأول يصاب الطفل طبعا ببرد وسعال ونزول من الأنف، يعني على قولنا أعراض يعني حق برد، تشوف ده تقول والله الولاد ده من كيف ولا شيء به شيء. أيضا الأسبوع الثاني طبعا يزداد إيش هو السعال حدة وتنتفخ، يعني يصير عنده تورم، عيون المصاب طبعا تصير متورمة، وأيضا يصبح تنفسه عبارة عن إيش؟ عن شهقة عالية. طيب شهقة هذه عالية الصوت مع احتمال تقيؤه، ليش؟ لأنه في ذاك الساعة يصير نوع زي ما التشنج أثناء الشهيق. بعد الشهقة هذه يتكرر ذلك هذا الشيء طبعا ليل نهار، دوب صبح ليل نهار ليل نهار وهو مصاب بهذا الشيء. أبرز المخاطر اللي ممكن إذا استمر وخليت الطفل أو الشخص على هذه الحالة هي الوفاة. ليش؟ لأنك ما عملت أي إجراء طبي للحد من الإصابة بهذا المرض. وطيب إيش هو يا عبد الرحمن الإجراء الطبي اللي ممكن نحن يعني للحد من هذه الإصابة؟ نقول لك اللي هو الوقاية خير من العلاج دائما، وشعار حلقاتنا كلها ونحن نكرر عدة مرات اللي هي الوقاية خير من العلاج. وعليك إيش هي الوقاية؟ الوقاية هي بالتطعيم باللقاح الخماسي، طبعا يكون 3 جرعات ابتداء من عمر شهر ونصف أول جرعة، بعدين 2.5 ثاني جرعة، وثالث جرعة 3 أشهر ونصف. طبعا أنا طفلي عندما ما سويت له أي يعني ما طعمته للآن شفنا عندنا ما كملت سنة، يعني يمدينا نلحق. أيوة يمديك تلحق، ليش لا؟ لأنه معاك ما يقارب سنة. طيب أنا الآن طفلي عمره كبير ولا قدرت نطعمه، في أيضا مدمج يعني حاليا تقام حملة عن دفتريا، وممكن أنه يلحق هذا الشخص بالتطعيم ضد الدفتيريا ومدموج في هذا اللقاح أيضا اللي هو لقاح السعال الديكي. طيب أنا طفلي خلاص والله الآن هو عندنا واحد نفس المواصفات اللي ذكرتها، يعني كحة وأمور وسعال ويطلع شهيق وصوت وكل شيء، إيش طيب نسوي يا عبد الرحمن؟ نقول لك في هذه اللحظة أنه عليك أولا تعزل الطفل، بس ركز قبل كل شيء اللي هو تشيل الطفل هذا للمستشفى، مو تجلس يعني تعزل الطفل من راسك وتتصرف. يعني تبدأ بعزل الطفل، أي أدوات يعني يستخدمها هذا الطفل أو هذا الشخص تبدأ على جنب. ليه؟ لأن المسألة يا حبيبي إنه ربما بتنتقل هذا المرض عبر الرذاذ، وزي ما قلنا عبر إفرازات أنفية، يعني المرض خطير. ممكن تتكلم انت وياه كذا يا ولدي بعد ويقول لك عطشم ورحت فيها. ايضا شيء اخر واللي هو الاهم نقطة قلنا اقرب مستشفى الى دكتور، تروح به الى اقرب دكتور وتخليه يشوفه ويشوف حالته وكل شيء، بعد ذلك هو الدكتور يعطيك الاجراءات الطبية المناسبة لكل شخص، مش كل الاشخاص لهم اجراءات نفس الاجراءات. نعود مرة أخرى للدكتورة، وهو آخر نقطة اللي هي طبعا مشهورة جدا، دايم نلاقي الناس بالشارع اللي هم إشاعات، وهذه إشاعات دائما ما بتنتهي يعني سواء كان في أي شيء. فالإشاعات حول مرض يعني السعال الديكي، وخاصة أهم نقطة اللي هي التحصين. يعني بيقول لك يا دكتورة انه هذا التحصين لا نجي نحن من الغرب وانه فعله وانه تركه وهذا ما ينفع، وهم الصراحة بيصبوا احنا بالمرض وانه كل شيء. يعني كيف نقدر نرد على الاشخاص هذول؟
والله هذول هسه مشكلة. كيف ما يتكلم عن كيف نرد عليهم، بس ذكرت في شغلة إنه إحنا كمان بالوقاية كمان غسل اليدين. ايوه. كمان هذه نقطة الحين تذكرتها. الإشاعات دحين عندنا مثلا حق عندنا تطعيم حق الدفتري، في بعض الأطفال يمكن 3 أو 4 اللي هم جاوا إنهم أهلاتهم رافضين التطعيم، يعني رافضين ايوه بتاتا. فهذه زي ما قلنا مشكلة، يعني أنت الآن عارف إن في مرض وكيف تمنعه. صح. مع كمان الإشاعات زي ما يقول دائما تبتعدون عنها، فيا حبذا واحد ياخذ المعلومات من مصدر موثوق، مو من كلام شارع أو مقاهي أو سوالف كذا يجيبون إنه هذا فيه شيء وفي ولا او عبر الواتساب خاصه الان اللي هو الواتساب الآن. منتشر، أيوة، يعني يقول في لك أعداء الحياة هم بالضبط. يعني يقول لك انا لا صراحه قريت يعني منشور في الواتساب يقول انه هذا الصراحه اللقاحات يدخلون اشوفهم تهريب، يجيبونها للبلاد ويضيعون بها الشعب هنا، ويدخلون فيروسات من الغرب ويفسدون نحن ويلقون نحن. هذا هو يعني ربما انه قد توصل للناس كلمان من هذه من اعداء اللي نقول نحن اعداء الحياه أو واعداء الصحه يعني. صح. في ماذا كذا كان في الواتساب يقولوا انه في الايدز يدخلونه بالعصير السانتوف ما ادري. شوف يعني فانا جالس اقول ايش اول دخل حاجه في فيروس قلت الايدز انه يموت في الهواء الطلق. الهواء الطلق يموت من نفسه لانه ضعيف جدا، متى يقوى لما يدخل جسم الانسان. جميل. فكلام يعني ما ادري كيف تستوعبه. في حد شكله حاقد على السنتوب. شكله او الشركه منافسه دائما تكون مش في اكيد منافسات. هذه يستخدمونها في التسويق بعضهم. ايوه. في حق الاشاعات كمان شوف في جد والله هذا الصدق، يعني من هنا عندنا حصلت في أيوة. طفل اصاب بالدفتريا او احد الامراض هذه. ايوه فكانت هذه المنطقه او القريه هذه كانت يعني او القبيله كلها رافضه شيء اسمه تطعيم. مره ما عندهم. ابدا عندهم لا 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 ما نبغى تو يا نجيب له من يمينه ماشي ابدا. فصاب هذا يعني المرض المرض شخص صاب من منهم، يعني واحد من حقهم الأطفال. ايوه نسأل الله صح. هذا كله لما راحوا يجوا انكم انتم اصلا ما طعمتوا، وانه هذا والله العظيم أيوة. ما اكذب عليك انه كل المنطقه جاوا يلا طعمونا احنا كبير وصغير يلا يعني دحين. الان اقتنعوا الان والله لهم جاوا كلهم يعني كبير وصغير طعمونا احنا. فاللي هم التلقيح لقحنا لهم يعني خلاص معور يعني. والله العظيم دي كثير يعني. هنا المشكله يعني انه نحن بالبدايه نتردد في اشياء كثيره، وبعدين عندما تصيبنا نبدا نحس اوه لا صح انا جالي هذا المرض خلاص ايش الحل ايش ده. اوه بطعم بسوي بلقي يجيبوه يجي امه طعموا له يا اخي. طفلك صراحه يعني مش مشكلة دي جدا. في بعض حتى الناس كيف حتى بعض الناس يعني يكرهون شيء اسمه مستشفى، يعني حتى هو تعبان يقول لك لا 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 دول ما نبغى علاجاتهم، دي علاجاتهم كلها يعني من الغرب من الكفار من ايش يعني. فنحن ليش يعني واحد يدرس ويتعب وتكون دولة قايمة هذا شوف في النهاية انه تقول انه هذا شيء يدخل مهذب ما ادري ايش. فنسأل الناس الله يكون هم بعقولهم يعني هاي جدا. لا هو بإذن الله زي ما هذه من خلال هذه المنابر طبعا اللي هي الإذاعات يكون في عامل وعي جدا، وخصص هذه البرامج من قبل منظمة اليونيسف في هذا الجانب اللي هو جانب الوعي. فاليونيسف طبعا بادرة عمل كبير مع برنامج اللي هو إعلام المرأة والطفل، جهد كبير خلال يعني كل هذا علشان التوعية. وزي ما ذكرت انت نقطة انه برضو دور غسل اليدين لها دور، ونحن تكلمنا برامج كاملة وحلقات عن غسل اليدين بالماء والصابون وطرق غسل اليدين وما إلى ذلك في برنامج اللي هو في كل بيت. فما زالت التوعية قائمة والمجتمع ما زال يتوعى ويستقبل هذه الأمور. صدق بس بحاول اني اشكر منظمة اليونيسف للطفولة. بصراحة يعني هذه شيء طيب ويشكر له، يعني من لا يشكر الناس لا يشكر الله. انه ماذا التنمية من اجل التواصل من اجل التنمية بصراحة متسوت يعني في السوق الحمد لله انه كثير توصل البيوت، يعني ما هو ناس عندهم استماع بالاذاعة توصل لبيوتهم يعني في كان يجون لعندنا يشرحون نحن عن كيف مثلا الرضاعة كيف أهمية التطعيم وما الأمراض وهذا. فمجهود يشكر عليه يعني جزاهم الله ألف خير يعني فعلا نحتاج نحن زي كذا. ودائما نحن في حاجة وما زلنا نذكر ونقول مرة أخرى أنه الوقاية دائما خير من العلاج. أيضا نأتي لي الآن طبعا شرفنا على نهاية الوقت. رسالة أخيرة أو يعني تحبين توجهينها لمستمعين راديو رؤيا من خلال هذا المنبر.
حول مرض السعال الديكي طبعا. رسالتي إن دائما إنه أول حاجة يعطينا الصحة والعافية. الأهالي ينتبهون إلى أطفالهم، يعني أي حاجة مثلا شفتوا مشكلة في الطفل أو عنده مثلا كحة أو سعلة فما تتغاضون عنها، لأنه هذه مواسمها، يعني السعال الديكي والدفتري هذه موسمها تنشف في الشتاء موسمها. كمان أخذ اللقاحات في وقتها، يعني يكون كل شهر يأخذ الطفل لقاحة في وقتها. في حملات بادروا بأنكم تأخذونها. بالضبط. أهمية كمان غسل اليدين، هذا شيء لازم نركز عليه. في أي مرض ما بنقدر عليه إلا نحن نكون في نظافة أو غسل يدين. فأتمنى الناس الصحة والعافية إن شاء الله. شكرا. جميل جدا. أعزائي المستمعين، نذكركم مرة أخرى عن خلاصة ما ذكرناه وخلاصة ما قلناه في برنامج التحصين حياة عن موضوع حلقة اللي هو السعال الديكي. أعزائي المستمعين، طبعا تعرفنا نحن في بداية الحلقة عن ما هو السعال الديكي، وذكرنا أيضا قلنا أنه هو مرض طبعا معدي حاد تسببه بكتيريا، ويتميز أيضا بسعال شديد حاد طبعا متتابع ينتهي زي ما ذكرنا بشهيق ويعقبه صوت يشبه صوت الديك، إضافة إلى أنه طريقة الانتقال اللي هي الرذاذ وعبر التماس المباشر مع إفراز الأنف والحلق للمصاب بهذا المرض. يعني أي شيء يسبب، يعني يكون في هناك عامل إفراز سواء كان من الأنف من مناشف من أمور من أخرى، أيضا اللي هي إفرازات أنفي فموية أيضا تسبب انتقال لهذا المرض، لأن المرض هو عبارة عن بكتيريا. الأعراض والعلامات قلنا في الأسبوع الأول يصاب الطفل ببردة وسعال ونزول من الأنف، تشوف تقول هذا الطفل يعني مع الوضع حق البرد، لكن يزداد أيضا أكثر اللي هو في الأسبوع الثاني السعال حدة وتنتفخ اللي هي يصير في تورم طبعا في عيون المصاب، ويصبح نفسه أو تنفسه عبارة عن شهقة عالية الصوت مع احتمال تقيؤه طبعا بعد الشهقة. طبعا هذا الشيء يتكرر ليلا ونهارا، يعني صباح ومساء. أيضا أبرز المخاطر لو تركت هذا الطفل مصاب بهذا الشيء اللي هو الوفاة، فكن حذر جدا جدا في أنك توقي طفلك من هذا المرض، وكن حذر جدا أيضا في عملية أثناء إصابة الطفل بأي مرض من سواء كان علامات بدت عليه نوعا ما من العلامات، ابدأ رجوعه إلى الطبيب. الإجراء طبعا إيش هو الحل، إيش هو السبيل للوصول إلى صحة جيدة وحياة سليمة خالية من هذه الأمراض؟ نقول لك الإجراء الطبي اللي هو الوقاية بالتطعيم باللقاح الخماسي. طبعا 3 جرعات تبدأ من عمر 1.5 شهر إلى أيضا 2.5 شهور إلى أيضا 3.5 أشهر. ونقول لكم مرة أخرى الوقاية خير من العلاج، الوقاية خير من العلاج. أعزائي المستمعين، وصلنا لنهاية حلقة اليوم. كان معكم من التقديم عبد الرحمن فهمي باضاوي، ومن التنفيذ عبد الرحمن بالعلوة. كانت أيضا معنا ضيفة حلقة اليوم الدكتورة أمل بهرمز، ومن الإعلام الجديد محمد بن سلم. نلقاكم حتى الملتقى، دمتم في أمان الله. التحصين حياة، مع تحيات البرنامج العام لإعلام المرأة والطفل واليونيسف منظمة الطفولة.